مساء الروقان على كل اللي بيسمعونا في حلقة جديدة من بودكاست قعدة روقان. النهاردة هنتكلم عن موضوع بيشغل عقول كتيرة جدا مننا، موضوع بيخلي الواحد يقف كده بينه وبين نفسه ويسأل: هو النجاح ده حظ ولا بيجي باجتهاد ولا مجرد انتهاز فرص؟ تعالوا ناخد نفس عميق ونروق كده ونفتح القعدة. في ناس بتؤمن ان الحظ هو اللي بيحكم كل حاجة، يعني ممكن تلاقي واحد يقولك فلان ده محظوظ، اتولد في عيلة معاها فلوس، اتعلم في مدارس كويسة، جاتله فرصة شغل حلوة، فطبيعي ينجح. وفعلا مش هنقدر ننكر ان الظروف احيانا بتكون عامل مساعد قوي جدا. يعني لو اتولدت في بيئة تساعدك أكيد الطريق هيكون أسهل بكتير من واحد اتولد في بيئة كلها صعوبات. لكن هنا بيجي السؤال: هل الحظ وحده كفاية؟ يعني أنا لو جالي الحظ ووقفت قدامي فرصة وما كانش عندي استعداد أو علم أو مهارة، هل هعرف استغلها ولا هتفلت مني زي المية من بين إيدي؟ نيجي بقى للجزء الثاني من المناقشة، الاجتهاد، اللي بيقولك النجاح مش حظ، النجاح عرق وتعب وسهر ليالي. ويمكن ده صحيح في حالات كتير. في ناس ما كانش عندها أي ظروف مساعدة لكن باجتهادها وصبرها وصلت. الناس دي بتكون القصة اللي بتلهمني، اللي ابتدوا من الصفر ووصلوا للقمة. بس هنا لازم نسأل: هل الاجتهاد من غير فرص فعلا كفاية؟ يعني ممكن واحد يذاكر ويتعب ويشتغل على نفسه لكن مفيش باب اتفتح له، هل هيوصل لنفس الدرجة؟ يمكن يوصل بس بعد سنين طويلة جدا، ويمكن لا. وهنا ندخل على العنصر اللي ساعات بيكون في النص، وهو الفرص. الفرص هي اللحظات اللي الحياة بتديك فيها باب مفتوح، لكن السؤال: انت مستعد تدخله ولا هتسيبه يفوتك؟ في مثل مشهور بيقول: الحظ هو لما الاستعداد يقابل الفرصة. وده يمكن يلخص الموضوع كله، لأن الفرصة لو جاتلك وانت مش جاهز مش هتعرف تستفيد منها، والاستعداد من غير فرص ممكن يخليك واقف تستنى سنين. فخليني أسألك النهاردة: هل عمرك حسيت ان في فرصة راحت منك لأنك ما كنتش جاهز؟ أو يمكن العكس، حسيت إنك كنت جاهز ولما جات الفرصة مسكت فيها بإيدك واسنانك. يمكن ده اللي يخلينا نؤمن إن النجاح مش عنصر واحد، مش مجرد حظ ولا مجرد اجتهاد ولا مجرد فرص. النجاح خلطة ذكية من الثلاثة. لو بصينا على ناس نجحت حوالينا هنلاقي دايما فيه مزيج. في حد ربنا رزقه بفرصة لكنه اجتهد واستغلها، وحد تاني اجتهد كتير جدا ولما جات الفرصة كان جاهز يلمع. وفي ناس جالهم الحظ بس ما كانوش جاهزين فضاعت منهم. في النهاية تقدر تقول ان النجاح شبه وصفة الأكل، لازم فيها شوية مكونات متوازنة. حظ يساعدك تبدأ، فرص تفتح لك أبواب، واجتهاد يخليك تثبت نفسك. ولو واحد فيهم ناقص هتحس ان الطبخة مش كاملة. فالموضوع مش يا حظ يا اجتهاد، ولا يا فرص يا ظروف. الموضوع كله انك تكون جاهز طول الوقت، عشان لو جالك حظ او فرصة تقدر تخليهم في صفك. وبكده نكون وصلنا لنهاية قعدة النهاردة. لو عجبك الموضوع شاركه مع أصحابك اللي محتاجين يسمعوا الكلام ده، واستنونا في قعدة جديدة من قعدات الروقان.